ده يا عمر؟ كفايه كده. مش انت عايز تعملي فيلم تسجيلي؟ هي الافلام التسجيليه كده بتحتاج ماتيريال كتير. ايوه يا عمر، بس الحاجات دي كلها تعمل 100 فيلم تسجيلي. طيب وماله؟ ما احنا كل ما يبقى عندنا ماتيريال اكتر كل ما الفيلم يبقى احسن، كل ما نبقى عندنا فرصه ان احنا نختار. عندك حق، بس ازاي انظم كل ده واعرف اختار منه يعني؟ مش حاجه اسمها تنظيم. تنظيم ايه؟ السلام عليكم. عليكم السلام. استاذه نجوى النجار بعت لكم الحاجه دي وهي جايه في الطريق. وزول كمان. احنا ايه الحاجات دي؟ ايه ده؟ كيف تجمع فيلمك التسجيلي؟ تجمع. كيف تجمع؟ هنروح البلاتو بقى ولا ايه؟ طيب. السينما بتعطيك روح تاني، تاخدك على عالم تاني. يعني الأفلام لما بتنعرض ألفات الناس بيشوفوها، جدا مهمة. يعني ما بقدرش أحكي لك قديش السينما مهمة عشان تغيير نظرة كاملة. يعني عنا دور نحن كمخرجين، مش عم بقول إنه لازم ماسكين الراية وماشيين لا لا لا، بس عنا دور. يعني تاريخياً قصصنا كل حدا برويها إلا نحن. وأنا في الجامعة ما كانت عجبتني صورتنا. طب إذا مش عاجبك إيش؟ بس بدك تنقي ولا بدك تعملي شيء؟ فالواحد إذا مش عاجبه بيغير، يحاول يرجي صورة تانية. انت ايه كل اللي انت جايبه ده بقى؟ ابدا منين؟ انا مش فاهمه. انا مش عارف. مرحبا. ما تسألنيش انا. الحقيقة. استاذه نجوى، تعالي الحقيني بجد. أنا سمعت إنه عم تعملوا فيلم وثائقي تاريخي على بورتريه. ايوه بصي، انا هقول لك القصه من الاول. احنا بنعمل فيلم زي ما انت قلت كده، وثائقي تاريخي بورتريه عن عم كرم. عم كرم ده اقدم واحد بيشتغل في استوديو مصر. فاحنا بنعمل يعني قصه حياه عم كرم، وفي نفس الوقت بنتكلم عن استوديو مصر وتاريخ الفن وكده. حلو. انا جمعت كل الماتيريال اللي في الدنيا اللي احنا ممكن نحتاجها، فيديوز وكتب ودي في ديز وانترفيوز مع عم كرم وصور وكل حاجه في الدنيا. لازم أول إشي يكون في ترتيب. فأول إشي بدكم تبلشوا فيها الترتيب. يعني أكيد ولا حد بيقدر يشتغل بهالميمعة اللي هون موجود. رتبوهن، اعرفوا إيش عنكم. فالورقة والقلم جنبكم تكون دايماً موجودة، كتير مهمة. هم موجودين بس احنا مش عارفين نبدا ازاي. تذكروا لما حكينا في هداك الفصل، لما حكينا إنه في 3 أكس، أكت 1 أكت 2 أكت 3، الفصل الأول والثاني والثالث. نفس الشيء على الوثائق، هو زي الروائي زي ما حكينا. أسسوا أكت 1 مزبوط، عندكم بعدين البودي إيش عم تحاولوا تقولوا، الصراعات الموجودة، وفي أكت 3 إيش أنتوا بتستنتجوا. أنت بدك تحكي قصة وثائقية، بس مش لازم تقدمي أول إشي الشخصية، وين هن، وين عم بيكونوا. يعني هاي أول إشي في الفصل الأول. بناخد مين هو العم كرم، شو عمل، شو سوى، كيف أجى على استوديو مصر، يعني شوي عنه، إيش هي استوديو مصر، بس بداية. بعدين عندك الفصل الثاني اللي أطول شوي، اللي بنحكي إيش صار. يعني إذا ما عندكمش كمان قصة، إذا بس هيك بدكم تحطوا صور جنب بعض، المشاهد رح يزهق. إيش بده في الله؟ بدكم كمان حبكة، بدكم قصة تروح من شقة لشقة. ورانا الموضوع ده مش بالضبط. والفصل الثاني دايما اطول فصل تقريبا. هي دايما أطول. كده. يعني بتقدروا تحكوا إنه مين كان في استوديو مصر، مين جاي ممثلين، مين جاي، يعني إنه إيش كيف العم كرم كبر مع استوديو مصر. المفروض الفصل الثاني بيبقى فيه برضو اللي هو التحدي في دايما والصراع وكده. ولازم بكل إشي دايما يكون في تحدي وصراع. وآخر فصل هو الأكت 3. أنتوا بتعملوا يعني استنتاج، إيش بدكم تقولوا، إيش بدكم تحكوا، أنتوا إيش بدكم تقولوا. هل ده المفروض لازم أكون مقرره من الأول إن أنا عايز أستنتج كذا وكذا عن عم كرم أو عن الفيلم بتاعي، ولا مع الرحلة كده وبالحاجات اللي أنا بشوفها من الماتيريالز وكده الاستنتاج ده هيحصل، أو ممكن يبقى عندي ويتغير في النص؟ ولا هو أكيد لما أنت قررت بدكم تعملوا إشي عن العم كرم، عندكم إشي فكرة إيش بدكم تعملوا. هلا الاستنتاج النهائي مش ضروري أنتوا تكونوا عارفينه قبل ما تبدأوا، بس أكيد عندكم فكرة. فخلي كل شيء يكون على الورق أوليتها، كيف بتبلشوا. وفي ناس بحطوها على ورق هيك، يعني بتقدري تحطي كل إشي اللي بدك إياه في الأكت 1. أجا العم كرم أجا على استوديو مصر، فبتبلشوا من هون. يعني أنا عملت عشان ستي وسيدي نعيمة وديعة أول فيلم وثائقي عملته، كان كمان إشي وثائقي تاريخي وبورتريه.
وما كنتش أعرف أنا ستي وسيدي لأنهم توفوا كانوا كتير صغار. طب أنا لما بدي أبدأ فيلم على ناس أنا ما بعرفهم بدي أقول يعني مين وكيف ويعني إيش أنا كنت سامعة. فالمقابلات تبعتي كانت من أمي ومن خالتي وخالتي الثانية ومن خالي اللي عايش في أمريكا. فأستعمل إيش هن حكوا الحديث اللي هن حكوا وأحاول أحط تاريخ مشقق مع بعض. فأنتوا هون بتقدروا تعملوا نفس الشيء، يعني أنتوا ما بتعرفوا للعم كرم، فبدكم تحطوا شقفة فوق شقفة فوق شقفة عشان لما يجي المشاهد يقدر يعرف مين هو العم كرم، يعرف إيش هي استوديو مصر. كل هدول الأشياء لما بتكتبوهم لما بدكم تيجوا على المونتير ما بتقدروا تيجوا تقولوا له تفضل. أمال بنقول له إيه؟ إيش بتقولوا له؟ تيجوا تعطوه إشي تاني. بتكون الورقة عادة بيكون فيها عمودين، فإذا بقدر هون أرجيكم بيكون إشي محطوط كأن هاي ورقة هيك بتكون تعطوه، بتكون 2 بتكون هون إيش بتشوفوا هون إيش بتسمعوا. يعني زي السكريبت كده شوية، زي السكريبت بس بتكون الأوديو والفيجوال على التنين، وانتوا بتحاولوا على شقة بتحطوا كل الاشياء الملاحظات اللي كنتوا عم تعملوها. لما بدكم تيجوا على المونتير وهو بيعملكم الرف كات، بيسموها فيرست كات بيسموها للفيلم. ايوه انا اللي فاهمه ان احنا هنعمل كل اللي احنا عايزينه وكل الاقتراحات اللي احنا شايفينها، وبعدين اكيد هنحتاج نشيل حاجات منها، صح كده؟ عادة بيطلع يعني بين ساعة ساعتين عادة، بعدين انتوا بتقصصوا زي ما بدكم. في افلام وثائقية بتكون 2 ساعات. نعيم وديعة كان 20 دقيقة. جوهر السلوان تاني فيلم وثائقي عملته كان 45 دقيقة. فهو قد ما القصة بدها بتقدروا تحكوا. أرجوها لأصحابكم اللي عندكم ثقة فيهم، شوفوا إيش بحسوا أول إشي لما يتفرجوا على الفيلم، شو أول شعور لما بحسوه. هذا كتير مهم لأنه هو السينما في الآخر شعور. يعني سهلة، الموضوع سهل اهو، امال في سهل شو فيها. يعني احنا كل الموضوع احنا نقوم نوضب الترابيزة. أنا بقول هون زبطوا حالكم، وأنا هلأ مجبورة أرجع على التصوير، بس بنشوفكم بعدين. ماشي. يعني أنا مش عارفة أشكرك إزاي، أنت بجد أنقذتينا تاني مرة تنقذينا. شكرا. يلا سلامات. طيب شكرا أستاذة نجوى، شكرا. قومي وضبي بقى. أنا مش هقوم أوضب حاجة، أنت لا تقوم توضب على فكرة، أنا هختار. قبل ما تبدا مونتاج فيلمك الوثائقي الاول محتاج تخلي بالك من الخطوات اللي هنقولك عليها دي. اول خطوه الماتيريال بتاعتك محتاجه تكون متنظمه جدا. تاني خطوة لازم تقسم الماتيريال على حسب مكانها في الفصول ال3. الخطوه الثالثه المونتاج على ورق بيسهل شغل المونتير جدا. بيبقى عندنا صفحه متقسمه نصين، النص الاولاني فيه الصوره وبيبقى فيه اللقطات اللي احنا بنشوفها، النص الثاني بيبقى فيه الصوت وده الصوت المصاحب للقطات دي، ومعاهم التايم كود. الخطوة الرابعة والأخيرة، أول ما يبقى معاك نسخة أولى للفيلم فرجها لأي حد أنت بتثق فيه وشوف إذا كانت فكرة الفيلم وصلت ولا لا. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للحلقه، وهتلاقوا لينك هيظهر دلوقتي تدوسوا عليه عشان تعرفوا تدريب حلقة النهاردة إيه. هنشوفكم الحلقة الجاية. سلام. باي باي.